وأخيرا نظر نبيل نحو محمود الصامت تماما والمتجمد بشكل عجيب، وقال له: الميعاد سواك محمود، انهدرك يا رجل، وإن كنت أراك أخفنا وطئا، وسيكون أكبر ذنوبك غالبا أنك أكلت قطعة الشيكولاتة بدون على ما أبيك. كانت عبارة نبيل هي الحافزة الذي تنتظره دموع محمود لتنهم من جديد معناه نهى عجيبتك أنما قد ذكري في قد عزيز فوق لباس مازحا، هل أثرت فيك ذكر اختطافك للحلوى لهذه الدرجة؟ حاول محمود كفكيف دموعه، وأخيرا خرج صوته الأولى مرة مبحوحة بقوت وقال: تقول بأني أخفك مذنب وهولة، ما رأيك لو قلت تلك بمذنب هو مجموعة الفعاتمه زيادة؟ فركب اسمك فيه بحماس وقال: مرحيا بدو قاعدة من تظنه مسيك فرعون صحيحة، هيا أيها الرقيق سيقص علينا جرائمك البشعة وبمنتهى التفصيل. ظل محمود برهت يحاول الملم شتات مشاعره، وأخيرا تقبوهن وبدأ يقص عليهم قصتان مرتاعلي ولم أعلم مدى عبقريتهما وتأثيرهما سوء الآن. القصة وردت في القرآن الكريم على رؤوس الأشهاد منذ نزول آياته وحتى تقوم الساعة، ولم يكن ذلك لا للتحذير من عاقبتهما وللأسفل علم قيمتهما إلى من يقع فيه ذا لذنب. الأولى تلقى بلالها بالرغم مثل الدم بسبب لغير تاءة سحقت قلبه، ولم يدرب قسوة ذنبه إلا بعد أن فاضت روح أخيه أمامه ومشهدها وهو يحمله ويجري به من وسارة، والرعد يخسف بفؤاده ويش تفكيره ولا يدري ماذا يفعل بها بعد أن المن. والثانية ما فعله إخوة يوسف بأخيهما بسبب تفضيل أبيه له ومحبتها زائدة عنهم، وهذا هو الدافع أو التبرير الكلمة فعدت إن كانوا ما سأقصه عليكم يستحق تبرير. كنت الابن الوحيد المدلل والدين متوسطي الحال، وبالطبع كمعظم الأسر يجدون في العمل والتخطيط المستقبل أبنائهم والادخار لهم، وقد نجح في ذلك بالفعل برصيد بنك باسم أبي به ما قد ساهم فيبدأ حياتي، وتكلفة تجهيز وزواج أختياتي جاءت بعدي ب4 سنوات لتنتهي ككلان نعيم الذي كنت أرفل فيه، والتيغم محبتي إيميلي تدليلها الزائدة احتار مقال أخيرا لأنها كانت الأثيرات عند أبي فقد سماها باسمح بمخلوق لقلبه أمله ناقص عليها رحمة آله ناقص، وأصبح يراها هيرح يقال حياتي بالنسبة له، وهذا ما أوغر صدري نحوها ربما بأكثر مما حدث مع قبيل أخواتي يوسف مجتمعين، حتى أني أذكر عندما بلغت 6 من عامري وبينما هي في عامها الثانية تركتها تخرج من باب الشقة النهر الطريق، وعندما استفقت أميل مغيبها ووجدت الباب مفتوح سألتني عنها هل خرجت أملت صنيعة البراءة، وقلت لها لأدري فنادت أبي الذي خرج مسعى ليبحث عنها، ووقفت هي في الشرفة الدامعة وكنتظر ظهورها بصحبتها، فكنت أقول لها مهدئة بمنتهى البساطة: لا تبكي إيميل قد ضاعت وانتهى الأمر، نادي على أبي فيل يجدها. وبالطبع كان ضربها في غيبهم وتحطيم ألعابها وتمزيق أثوابها وسقطه مكلما ارتكبت إنا من خطايا بهاك، لذلك كان هو العادي، ومع كل يوم كانت تتكبر فيه كان الحقد في قلبي يزداد نحوها، فهي المتفوقة الدراسية والتي تلزم الصلاة وتحفظ القرآن وتطيع أبي في كل الصغيرات وكبيرة على النقيض تماما، وكرم قبلها أبي وضمها صدره قال عبارتها الأثيرة: أنت من أخرجت بها من الدنيا ومن استنفعني في الآخر. كلمات كررت هذه العبارات أمامي كلمات من تقتلها والتمثيل بجثتها ثم إشعال النار فيما تبقى منها، وكانت طبيعي جدات دينها الواضح عندما كبت، ودخولها الكلية من كليات القمة بينما كنت أنا وقتها عروج كت تخرج من كلية زراعة، والماء كنت أواظي بعد الصلاة الأنصح بني أبي لها عنوة بعدسير من الشتاء مع ذكر ما يجعلني عروج كأعلن خروجي من هذا الدين عندما يقارن بيني وبينها، وأخيرة غير كل شيء في المحال بصر، فقد مات أبي يؤم في نفس لوم بصدفة عجيبة ولم يعد لي فيه ذا الدنيا سواها، ولقد قالتها من بين دموعها لي:
الميعاد لي فيه ذهاد يسواك محمود أنت الآن أبي إيميوليوس لي حياتي بدونك. كان المنطقي وقتها أن يرقق قلبي نحوها، وقد صار زمام جميع الأمور بيدي يوحدي، ولنا أجدمنا لوما ويفضلها علي بأعلى ضعفها وحاجتها لي، وأن كل الدنيا هو أكلذ لك من المفترض إني يدفع شعور بالمسؤولية نحوها، وبالفعل قلبي قليل ربما تأثر بوفتي ودي، ولكن بعد مرور شهر في قطب شيطان الانتقام يعتصر فؤادي ويبث فينافس يكالال مشاعر السلبية نحوها رغم طيبتها وحسن معاملتها لي. دأبث فكرة الاستحواذ على الشيء ليوحدي، وقد كان من السهل إقناعها بعمل توكيل عاملي كي أتمكن منسحب الأموال المودعة في لبنك باسيم أبي بعد عام الأعلان وراثة بي أننا الوريثان الوحيدان له، وهي بمنتهى البساطة والسذاجة المتسألني وتتخوف مني، وقمت بالفعل بسحب جميع الأموال المخصصة لها مستقبلا، وأودعتها في حساب خاص فتحتها لي، والمأتى وقف عند ذلك، وإنما قمت ببيع نصيبها في الشقة ليبهذا أصبحت الشقة باسمي أنا فقط، وبعد اطمئنان عرسلبها لحقوقها ما عدا قيمة المعاش المستحق لها والتي تركتها لتتكفل بمصاريفها دون مطالبتي بشيء، وكان ذلك الخط الوحيد الذي أنبتنا في سعي عليه فيما بعد. وبدأت في مضايقتها والتضييق عليها، كنت أفرض عليها أن تقوم بتنظيف الشقة وإعداد المأكل والمشرب قبل ذهابها لكليتها، ورغم أني بالسنة الأخيرة في كليتي كنت أسهر بل خارج مع صحبتي الفاسدة منفق عليهم ببذخ بعد أن أصبح في رصيدي الكثير لأعود إلى بعد منتصف الليل فرض عليها ألا تنام حتى عودة رغم معلمي باستيقاظها فجر الصلاة، وما كان يغيظني بقوة وعدم معارضتها لذلك تنفيذها بمنتهى الرضا والقبول، ولم يعوقها عن أي شيء من دراستها ومذاكرتها وحتى عبادتها التي كنت إذنها سابقة تمثيلكيتنا الرضا أكبر من أبي رحمها الله، والذي كان يفيض عليها كلما رآها متعبدة وملتزمة بكلمة يلقنه لها، بدأت فيشتمها وأحيانا يضربها غير مراعى لأسنها، وهي لا ترد عليه، بدأ يقول يمكنني يأخذه عليها، ولكن مرت يوم بابي بغرفتها منتصف الليل الأجدها تبتهل بكي وتدعو لي أن يهديني الله وأن يرقق قلبي نحوها، ما كان الموقف يحتمل أي تمثيل أو مداهنة لي، وكان كافي بترقيق قلبي نحوها، ولكن مخزون سنين من الكراهية والحقد نحوها كان حاجزا كبيرا نحو ذلك، ودفعني للنقيض وهو طلبي منها ألا تصلي لا تقرأ قرآنا أمامي، وفرحة جدا عندما رأيتها بدأت في استخدام الحاسوبة واستغراق معظم وقتها عينه يظنمني بأن ذلك يدفعها الفشل إهمال مذاكرتها بمثل ما يحدث معي في أنا لأريدها في متخرج هذا مهنة مرموقة فوقني يمكنها التخلص بها مني، بالطبع تتعجبون كيف خرجنا كذا من رحم واحد. أجيبكما بجملة كانت قولها أمي عندما يشتد إجرامي نحو أختي تكثر أخطائي يفقد كانت تقول لي لقد تسمم رحميبك وستظل مسمومة كذا في حياتك، وذلك لأنها أصيبت بمرض تسمم لحمل أثناء مكثي برحمها، ولكن أظهر ما غير الكثير وبد الموقف ينحوها بشكل عجيب، وذلك عندما عدت منكلتي عسرى ذات يوم مسرع لجلب مبلغ من المال سيتأخذه صباحا كي أتمكن من الصرف على الهوية المعتادة عقب انتهاء مواعيد كليتي، بينما كنت أحكام غلقت باب الشقة عقب دخولي وعند الاستدارة الأكمل مسير داخلها إذا بابي بغرفتها ينفتح لي يخرج منه بدرا مكتملة لبهاء وهو يقول سوف أضيف عليها السكر زيادة، ثم نظرة نحوي شهقة بفزع، وعادت مسرعة الداخل الغرفة وهي تغلق الباب خلفها، وأنا متجمد في موضعي أحاول استرجاع تلك الملامح البارعة والدقيقة في كالتفصيلة جميلة بها وبشعرها الأسود الكثيف والمنسدل على كتفيها، يا له ليوجد جمال مثل ما رأيت. هممت بالذهاب للدخول الغرفة مستطلعة الكثير، ولكن خرجت أختي تغلق الباب خلفها بعنايتي وهي تتساءل في دهشة لماذا عدت الآن على غير عادتك؟
كنت أنظر نحو الباب وبصري كاد أن يخترقه تتجاهها لتسألها سائلالها: من هذه ساحرتنا التي معك؟ إنها سمر زميلتي. وخرجت بلحجة بظنا منها أن وحدنا التأكيد يبعد مجيئك قبل منتصف الليل. قلت فرح حسن يجب أن أعتذر لها. ابتسمت وقد فهمت مقصدي: سأعتذر لها نيابتي عنك. فقلت لها مهددا: لنا أنصرف وأترك لكما الشق، وسأضيق عليكما أن أعتذر لها بنفسي. تنهدت وقالت: حسن، سأستأذن منها أول البقاء هنا ولا تتحرك. ولكني لم ألتزم بوعدي ودخلت مباشرة خلفها الأجدذ كالقمر المنير وهو يعد الحجابه قبل أن تنطق أختي. قلت لها: أنا آسف جدا لم أكن أعلم بوجودك هنا، وإن كان ذلك منحسن حزب الطبع. نظرت أختي نحوي بعنف، ولكن قبل أن تردها ينطق سمر بارتباك قائلة: أنا من يعتذر لاقتحام بيتكم، وأخذ راحتي بأكثر ما أستحق. صوتها الساحرن المني ووجنتيها المتوردتين بإحمرار الخجل زادت منابهائها. فقلت لها: هذا الجمال الأخذ لي أعتذر أبدا. ابتسمت ابتسامة فرحتي وسعادتي بجملتي، وحاولت مدارة وجهها بعيدا عن يصاحتي أختي قائلة: الآن هل من الممكن أن تتركنا وحدنا؟ تحركة قدمي مثقلة وأوجه أسمر هو المرتسم أمامي ويشغل كل خيالي، وبدل من الخروج إلا صحبة إياها قررت المكث بالبيت مجاور سيمر بأقرب ما يكون. وتذكرت جملتها وأنا أمام الباب فاستدرت سائلالها: أي شيء تستزيدين لها سكر بغمس إصبعك فيه؟ ضحكت ضحكة مكتومة وردت علي أختي قائلة: إنها الشاي والذي أعتقد بي أنها الميعاد يصلحا الآن. فقلت لها: حسن، سأعد لكما بدلا منها الشاي يفارق طعامه لسانكما أبدا الحياة. وقبل أن ترد بالرفض لضيق توقعها خرجت مغلق الباب خلفي، واندفعت للمطبخ لأتفنن في إعداد الشاي بما يوفي بي وعديلهما، ولكن منعتني من الدخول مرة أخرى الحيث تتربع سيمر بجلستها على عرش أعجابي. فاكتفيت بهز رأسي، وعادت لغرفتي منتظرة سماع الأصوات دالت على انصرافها، والتلمة تسوى بعد ساعة. فخرجت مقابلها في الصالة وقائلا: أرجو ألا ينقطع مجيئك هنا مرة أخرى بسببي. فبست بخجلها المعهود، وقالت تباسى وتخافت: إن شاء الله. ما انغلق الباب خلفها حتى أسرعت نحو الشرفة مطالعة لها في يمشيتها السريعة. وأخيرا عطفت خارجتي من شرعنا، فعدت الأجداء أختي عاقدتي ساعديها أمام مصدرها وتنظر نحوي بعينين متسعتين قائلة: دعكم من اسم رفهي فتاتي ملتزمة ولا يستمثل اللاتي تعرفاهن. استفزتني بجملتها وكنت على وشك قول أنيس أثبت لها النقيض، ولكن ذلك يفسد ليخططي. فقررت المهادنة حتى أتمكن ما أريد، وقلت لها مبتسمة: يبدو أن تغييري والتزامي سيكون عين اسمه ذه، فأنا المأر جمالك هذا منقبل، ومن الواضح أنها طيبة جدا وخلوقا بالفعل. شعرت بالفرحة في صوتها وهي تحاول أن تجعله صارما قائلة: ومنقلب أنك سترها وتحدثها في ما بعد. قلت لها: بتخبث لي، وأردت تضييع فرصة التزامي وتغييري في لتكوني حائلة بيني وبينها. تركتها وأنا أعلم بأنها ستفكر كثيرا في ما قالت، وستختبرني ترهل هناك بالفعل على فرصة التغيير بسببه ذا أملا. ولكي أمنحها التفخيط عندما سمعت آذان المغرب خرجت منادي عليها وهي أمام الحاسوب قائلا: تريدين شيئا الأجلب؟ هم يعقب صلاة المغرب جماعتي بالمسجد. نظرة نحوية مندهشة وكأنما هي تقول: الأمر جدي بالفعل. وقالت لي: فلتجلب لنا بعضا الخبز فقط وجبة العشاء. فابتسمت لها وقلت: حسنا، وسوف أدعو لك فيصلاتي. خرجت ولديق بعض صديقها لما أفعل في همها لما أربي من ذلك، ولكن تدليلها في الحوار وتغيير معاملتي بشكل كامل فيه ذها الليلة. ما تخيل إن تكافأني عليه بتلك السرعة عندما قالت لي محذرة قبل ذهابها الكلية صباحا:
سمر ستأتي معي اللوم فلا تعبث معها بمثل ما حدث أمس. يا لكم ماكرة القدا فهمت الرسالة، ولهذا فعلتم المتقمبات حسب الهوذا الكبل المرور عليها في يكاليتها المرة الأولى، وعندما علمت بأن انصرافها سيكون بعد محاضرة أخرى قد تستغرق ساعة كاملة، ظللت منتظر لها الأجدها قادمة بصحبة سمر، والتي كانت تتعثر في خطواتها عندما رئتني. وقفت سمر أمامي وعينها لا تفارق الأرض خجلا في صمت تام، وأنا إحدث أختي بين عيناي مسلطة عليها، وأخيرا وافقت على مرافقتي إلى البيت، فأوقفت سيارات جرت التقلنا جميعا، وفي أولى الشارع فارقتهما مسرعة احتل الفت الأنظار لهذا الجمع، وصعدت لأطلب وجبة الشهية وثمينة لنا جميعا من أحد مطاعم الوجبة السريعة. وبينما ذهبتا للغرفة وإحكام مغلقها عليهما أخذت أعدلهما المائدة بأفضل ما يكون، وأخيرا طرقت الباب لتفتح أختي سائلة عما هناك، فأخبرتها بأن الغداء معدوم منتظر لنا جميعا. نظرت للمائدة بدهشة كبيرة وكتمت رفضها، ونادت على سمرات يحاولتا الانصراف قائلة بأنها يجب أن تتناول غدائها في بيتها، ولكن أقسمت عليها بأنها لن تنصرف قبل أن تجهز الماجئة بها لأجلها. بعد تردد جلست في مواجهتي لتتناول طعامها ببطء، وخجل أنا أرقب كالشاردة واردة تدخسها، وكل ثق بعلمها أنها تحت ميكروسكوب دقيق يرصد تفاصيلها. وعندما التفت جانبك يا أمديدي متناول شيئا ما عادت ببصري مسعى نحوها الأقبض على نظرتها نحوي والطيانزا وتاب أسرع من البرق. مرحي يا فتاة قد بلغت معك الكثير، لا متكون بالصعوبة أتيك نت أتخيلها. فبدأت الحوار معها مباشرة قائلا أين تسكنين يا سمر؟ كان من الطبيعي أن ترد أختي علي بدلا منها، ولكن من الواضح أنها تنازل التكثير لأجلي، وتركتها تنطق بخفوة قائلة الهرم. فأخذت أسألها عن أشياء لا تهمني لمجرد أن تخفف من حرج الحديث معي وقد كان، ففي النهاية ذهب الخفي، وتمن صوتها الذي يتغلف بالحماس في كثير من عباراتها، وأصبحت نظراتها إلى مباشرة عن توجهها بالحديث معي. وأخيرا شكرتني على الوجبات الرائعة واصطحبت شائها وخرجت، وأختي وقفت أمامي واضعة يديها على خصرها وتنظر لي بطمع مبتسمة، وأخيرا انطقت وقالت لي ماذا؟ أشرت بيدي بلا عناية، وأنا أتجاوزها قائلا أولي شيء، وتركتها ودخلت لغرفتي. ولكن المأتمال لتفويت يومين من الخروج له مع أصدقائي، وبعد ساعة انصرفت ذاهبا الرحلة اليومية بعد أخذ ما يكفيني من ملا بدأت ناقص بسرعة. وعندما عدت مساء وجدتها قد أعدت لي وجبة كبيرة وقالت لي ذا سحور لأجسيام الغد بإذن الله. قلت لها محاول التهرب من ذلك، أنا أصوم رمضان بشقى الأنفس ولن أستطيع ذلك. فقالت بماكر حتى لو استضفنا اسم للإفطار معنا المعتاينا. قلت لها في هذه الحالة سأصوم كال الشهور معك. وفي اليوم التالي عدت مبكرا وأنا مشغولة بإعداد كافة سيناريوهات التي قد أتعامل بها مع اسم للقفز درجة جديدة معها، ولكن عادوا تبدونها وخيبة الأمل على قسماتها. وعندما سألتها عنها قالت والتأثير يشغلك لملامحها، قد رفضت بمنتهى العنف، وأقسمت أمامي بأنها لن تشقتنا أبدا بعد لوم. وعندما سألتها عن السبب قالت بأنها استفاقت، ولنتسامح الشيطان أو هوى نفسها أن يستدرجها الشيء لا مجال لها الآن، ولا يصح أن يكون بمثل هذه الطريقة أبدا. صحت فيها بعنف قائلا ماذا تعنين؟ قالت لي ببطء لقد اخطأت أنا في كل الشيء أن تتعرف الصواب من الخطأ، وليس هذه طريقتي أشجعك بها على الالتزام. المتكن تتعبد تقربا له بدافع داخلي وحقيقي في لا قيمت لما تفعل، أما إن مقصدها هي إن كنت معجبة بها بل فعل تريد الارتباط بها، فليس هناك سوء طريق واحد معلوم وواضح كالشمس،
ولقد استطاعتك بحجماحه وهاحتلات قاضي الاستيرفي طريقا على مجميع نهايته. لوحت بيدي بعنف ووبختها هي صديقتها التي ما أرهحت اللوم إلى مرة واحدة، وخرجت واللي معدس بعد منتصف الليل كعادتي الأصيلة. وعدت مرة أخرى لمضايقتها والضغط عليها كي تنافجر، ولست أدري من أين كانوا تتأتى يبكله ذا الصبر وجد والتحمل. وبالطبع انتهت دراستي بعد الغش المعتاد في الامتحانات لا أتخرج بتقدير مقبول، وتنجح إذا لعينة فيعاميها الجامعي الأولي بتقديراجي التحافظ على تفوقها وسبقها لي في كل شيء. ولكن بقلها الكثير من السنوات، وإن ثابرت في الأولى فحتما لنتتحمل فيما يليها، ولنا أدعها تكمل هذا الكلية أبدا. ولكن أرسال للهي ما يشغلني عنها ما يقرب من العام كان من أصعب ما مر لي شده في حياتي كلها. فبعد تخرجي أعفائي من الخدمة العسكرية وجدت المالية ناقصة بسرعة، وفي خلال عام أو عامين وبعد توقف معاش أبي لي بعد تخرجي أنا أتحمل العيش كذا. بدأت البحث عن عمل في مجال يكون عائدها مناسبة والمأجد، فكلا الأعمال تبدأ بعوائد شحيح تعلم لا الارتفاع بعدني لا الخبرة، ولكن الميكنة دي الصبر لرفع الراتب بعد هذا الخبرة المزعومة. لذا استجبت الحلم السفر بمثل ما تطلع إلى يهوفيق تماما بأنها لبوابة السحر. وبالطبع المشغل بالي توسلت أختي لي بعدما تركها وحيدة وأنها بدون الانتحايا لحظة، فمهما كان قسوة ما تلاقيه من في أنا أخيها وحاميها وراعيها على حسب تعبيرها. وأخيرا بعد دفع مبلغ محترم جدا حصلت على عقد العمل بإحدى دول الخليج، وانتهى الأمر واستعددت للسفر بعد استيفاء جميع أوراقي. ولكن توقفك لذلك بمفاجأة قاسية ناتمني دمرتني، فقد كان من مسوغات الحصول على تأشيرات دخول البلاد الشهادة الطبيب بخلو من فيروس تبيوس والإيدز، ولكن أظهرت نتائج الفحوص تبأني مصاب بفيروس، وبالتالي ضاعت فرصة السفر وضع معها المبلغ الذي دفعتها للحصول على فرصة العمل. هذهم عبث الكثير من الرعب بداخلي، فسمعت ذا المرض قاتلة بيننا مكثرة المصابين بهم من المصريين، وعندما المتأخت بمصابي انهارت كذلك وانهمرت دموعها، وهي تحتضنني وتدعو لي بالشفاء وتقول لي ليتني كنت المصابة وليس أنت، والمتتوقف عن البحث عن علاجه سوء زملائها الملتحقين بكلية الطب. وأخيرا عادت لي تبشرني بأن العلاج متاح ويمكنني الحصول عليه مجانا من معهد الكبد الآن تكلفته عالية جدا، وسرت بالفعل في طريق الحصول على هذا العلاج الأواجه عن البيروقراطية ومعاملة المرضى كعبيدية سول منهم، وفيكلم ربتك أعود محبطة ومرهقة بسبب طول الانتظار والسير والسباب والإهانة. فكانت تقول لي لا تشغل بالك محمود، يمكنك سحب نصيبي في ميراث أبي لتعالجبها النافقتنا الخاصة بدلا من تعبك الغير محتمل. هذا كان من المفترض إني مزق كلامها هذا ومعاملتها تلك، ولكن كان يخالجني النقيض، فكنت أشعر بالسخط وأتسائل من أين تأتي بهذا المثالية والمشاعر الراقية الخيالية هذه. وبالطبع ما إخبرها عن بمثابرتي وصبري وتحملي لكل ذلك، وهو أنا الرصيد لبنك الميعاد كفاية تكاليف هذا العلاج. وأخيرا بعد 6 أشهر من السعي وجري في كل أنحاء معاملة التحاليل والأشعة وأرق بعض المستشفيات حصلت على الموافقة ببدء العلاج على نفقة الدولة، كنت إذن لسن نهاية المشقة، ولكن مع بدء العلاج اكتشفت بأن ذلك كان البداية العذاب تعاطي ما يسمى بحقن الانترفيرون مع كبسولات مضادة الفيروسات. الحقنة الأسبوعية كانت تنال مني وتقعدني تماما لمدة يومين أجد فيهما أخت قائمة على رأسي تخدمني وتجهز لكل ما أحتاج قبل أن أطلبه منها. وبسبب العلاج وقسوتها ازدادت عصبيتي وتضاعفت، وكانت تبتسم ببلاها وتقول لي 2 أعلى مسبب عصبيتك هذه المرة، وهي على قلبي مثل العسل فلا تفعل بي ما تشاء.
وأخيرا عندما نحى الجسد وتساقط شعر رأسي ونال لهن مني تماما، وصابتني الاضطرابات نفسية ناتجة آثار جانبية لإهداء العلاج أصبحت النهاية ماثلة أمامي، وشعرت للمرة الأولى بأنه يسلي فيه الحياة إلهي بمحبتها الصافية وإخلاصها في خدمتي وعنايتها بحيث أنها كانت تتغيب في الأيام التي يشتد فيها تعبي وتسعى راحتي بشتى أسباب الكالذ لكدفع بمحبتها في قلبي وغير مشاعري تجاهها، وندمت على كلمة فعلته تجاهها، وبدأت في الصلاة بالفعل وأنا أبكي وأستغفر لها على كل ذنوبي أسلفتها، ورغم التعب وقتها لأن هذين العامين كان من أروع ما مر علي في حياتي كلها كاستقرار عاطفي، فكالمن حولك يغدق عليك بالمحبة والحنان والرعاية تحت وإن كانوا جميعا فردا واحدا، وكثرة التعب دوقة القرآن كانت تتبث في اطمئنان عجيبا. وأخيرا بعد عام كامل من العلاج أعلن الأطباء تخلصي من الفيروس بشكل تام، حمدت له قطع ذا النعمة رويد بدأ جسدي في استعادة ما سلبها المرض، وعادتك ماكنة ولكن بمشاعر جديدة. سعيت للبحث عن عمل بإعادة لأكون عالة أسحب من رصيد الميعاد خصني بعد أن تجاوزت حصتي، وقد عزمت على منحها نصيبها حين زواجها، ولكن للأسف فشلت تماما في إيجاد عمل يمكنني تحمله النفسية، وحدث ما دفع عن السابق سيرتي. ففي ذات يوم مطلب تمني أختي مرافقتها الحفل الزواج إحدى صديقاتها، ووافقت بمنتهى البساطة، ونحن في الطريق فوجئت بها تخبرني بأنها سمر، فعادت اليذكريات يومين لا يحتسبني من عمري، وجلب مخيلتي مشهدها بشعرها المنسدل ووجهها المتألق بجمال بني أخاذ. ترى كيف سيكون مصير سيمر والمتتوقف في الوقت المناسب وتعدل من مسارها؟ ترى من هو المحظوظ الذي يحظى بعقليتها العملية وقوتها فيك بحجم نفسها؟ كنت متلهفا رؤيته ذا الملكة وهي تتباهي بثوب زفافها، ولكن كان الفرح منفصل بتواجد العريس وحده مع الرجال واسمر فإمكان آخر بصحبات النساء. كان فرح غريبة بالرقص ولا تدخين، وحتى الأغاني كانت كأنها موشحات دينية، ولكن بعد تدقيق في كلماتها وجدتها مكتوبة بعناية بالفعل ما شدنها والزوج المحظوظ والذي لم أستطع إعاقة حصوله على الكنزها الفائز بها الآن. كان بسيط الملامح يزين وجهه الحية خفيفة والبسمة ملتصقة بوجهه ولا تفارقه أبدا، والطيبة ترسمك الأماراتها عليه. هذا هو الرجل المناسب بالفعل الكياسمر، ولكن الغيرة بدأت تتنهش فيصطري عندما سألت مجاوري عن مهنته، فأخبرني أنهم عيدي بنفس الكلية التي تدرس بها أختي ويسمر. كذا يكون الأمر، متفوق بكل من كليات القمة، وسوف يكون أستاذ بها من الطبيعي أن يكون هذا ونصيبها أنا في الوزن اليولى قيمة، وبالتالي كان من اليسير عليها أن تشيحي بنظرها عيني بسرعة. بمجرد وصولي لهذه النقطة وجدت نفسي يأحسد وأحقد على المتمكن الوصول المكانة عليا، هلك لذلك فقط بسبب أنهم أجادوا المذاكرة وأنال، وبدلا من التحسير على أني المأفوع مثلهم وجدت مشاعري تتصاعد بغليان عجيب داخلي ينحى جميع ما فيهم أختي الأخرى، فقد عادت اليذكريات كراهيتي لها بسبب تفوقها هذا، وأنها كانت الأثيرات بسبب ذلك التفوق. أخذت فيتذكر أيام أعلن النتائج في نهاية العام عندما كانت تتعود متقافزة بفرحتي المثيل لها، وأبي توقع لها درجة ما في تخبره بأنها أعلى من توقعه، فكان يغمرها قبيلة ويقوم بتوزيع الحلوى على الجيران، والنقيض معي عندما أعود الهب الرسوب في مادة ومادتين أو النجاح بعدد درجات الرأفة، فيناني منها التوبيخ والتهديد بالطرد وأن الوبلاء من الله على ذنب ارتكبها. تساءلت ما هو وما كان جرمها الشديد لهذه الدرجة. حسنا ستكون الحياة فيعين كذا الدوم، فشل مثلي ليجدون عملا وبالتالي بلا مستقبل حقيقي،
ومتفوقون يفوزون بك لما هو مميز، وخلاب بمثل هذا العريس المسمى والذي احتماس تختلف حياته اهتمام عين في كل شيء. تركت الحفل بعدما شعرت بالاختناق منكما النقاء لذي موجبة، وخرجت أمام القاعة واشتريت علبة السجائر لأعود التدخين مرة أخرى نفس سمع كالسحابة دخان حمى من الكراهية والحقد نحو شيء جميل. وأخيرا بعد ساعة انتهى ذلك الحفل، ورأيت العروس قادمة تتهادي بمنتهى الرقة بثوبها الأبيض، وقد أخفت وجهها بغلالة بيضاء خفيفة تظهر تضاريس وجهها فقط بلا تفصل، ولكن ملامحها المنقوشة في خيال رسيمة لي صورة كاملة بدون هذا الغطاء. ورأيت الشمس بازغة ليلا، وعندما تناولوا إليدها وصحبها في خطوات بسيطة للسيارة ليستقلها سويا كنت تتمنى وانفجرت هذه السيارة تحتهد البراكين الثائرة بداخلي. وأخيرا انطلقت السيارة بهما نازع معها جزء باسمهم قلبي اليائس المحترق. وبينما أنا في طريق العودة سألت أختي بعيدة صمت قائلا: هل كانت سمرة وافق علي لو كنت تقدمت إليها قبل وإلهذا؟ ترددت قليلا وكأنما تبحث عن المناسب، وأخيرا قالت: بالطبع، وما المانع، فأنت مهندس زراعي رائع. محاولة إصباغها القاب كبيرة قرابنية من درجة سمرة العلمية كشفت لي محاولتها الكبيرة في المجاملة وتطيب خاطري، فقد شعرت بما يعتمل بي حتما، وعلى النقيض ما إرادة فقد سكبت على حرائق مشاعري وقود يجعلها تستعرى بأكثر ما هي عليه. فقلت لها بغيظ شديد: بالطبع لا، فوائله ذا الميكن يختار إلى من هي بمثل جمالها، وهي بالطبع المتكنل تقبل إلى من كان في درجته تنهدت وتلعثمة قليلة ثم فجاءتني قائلة: للعلم فقط، لقد طلبوا وإلى التقدم للزواج بي بالفعل رغم أني الجمال من سمرب كثير، ولست بمثل ما تصافها به أنا من الرفض. سألتها من دهشة والمرفضت. ارتبكت قليلا وقالت: لأريد ما يشغلني عند دراستي حتى أتخرج ويكون لي كيان مستقل. وازدادت المشاعر السلبية بداخلي يعقب جملتها الأخيرة وسعيها لهذا الكيان المستقل والذي احتماس تنجح فيه، وسيكون مزابرزة ولفتة كبرى تقول لي كل يوم: يا فاشل يا فاشل يا فاشل. نامت كراهيتها في قلبي من جديد، وكرهت معها سمر زوجها وإلهذا، ولست أدري كيف تمكن مني شيطاني وبثت لك الفكرة العجيبة بالرأس. فبعد عودتنا غفلتها وقلبت في قائمة الأسماء بجوالها، وحصلت على رقم مسمر وسجلته معي، وانصرفت للخارج، وقمت بلا اتصال عليها، ولكن كان جوالها مغلقا. بالطبع سيكون غير متاحا الآن، وهما يستنشقان عن بيرة من الجنة ويسبحان في النهر من عسل المصفى ما يتغير طعمه. فنمت ليلتي أتقلب على الجمر، وفي رياض الصباح المتهدأت لك النيران أبدا، فاتصلت بها المرة الثانية فوجدت الخط مشغولة. حسنها قد بدأت في استقبال مكالمة لتهنئة والأسئلة الخاصة عن الحياة الجديدة، فواصلت محاولات الاتصال حتى أسبق من يحاول الاتصال بها غيري. وبعد انتهاء المكالمتنا المنشغلة بها أخذت فرصة لأسمع صوتها المتهدج بفرحة طعنتني بها كسه ممتعد الرؤوس اخترق صدري وهي تقول: السلام عليكم. تمالكت نفسي وقلت لها بصوتي هادئ جدا: كيف حالك يا سمر؟ وهل كان حمز زوجك دافئا بما يرضيك؟ شعرت بها وهي مرتبكة وغير مستوعبة الصدمة المفاجأة، فمن هذا الذي يعلم اسمها ويسألها هكذا بمنتهى الجرأة، ولكنها أغلقت الخط بسرعة. فعاودت الاتصال بها فول متردة مرة أخرى، ألححت في الاتصال فأغلقت جوالها تماما، ووجدت رقما غريبا يتصل بالميج البخاطري أبدو أنت خبير زوجها، وأن يتصل بي سائلا لا من أنا. وعندما سألته عمن كنه لأنها المتصل بالتالي يعرف جهة اتصالها انفعل الثثار، وقال بأني أتصل على زوجته وأضايقها فعل متبائن هو إلى فيلم الردع اللي فحذرني أن مضايقتها مرة أخرى سيتخذ معي إجراء أن أحبه أبدا. ابتسمت
وأغلقت الخطط نرد وقدوصلة البغيت، فحتما سيتشكك فيها ويبحث عن أصحابها القديمة التي تطاردها الآن، وترى أي مكان قد وصلت فيها يكفه ذا تعكير الصف وأجوائهما في مقتبل الأيامهما سويا. وعادت معاملة الأخت سوءا مرة أخرى، ولكن المتصل المدى السابق في قسوتها فقدا كاسرة كثيرا بما حدث لي أثناء مرضي. وأخيرا حصلت لي العام القادم بأنه سيكون مناسب الفترة وجيزة، وبعد ذلك حتما سيتغير الحال. كان العام في مزرعة كبيرة يمتلكها الطبيب بطريق لأحد صديقاتها بضواحي الجيزة، وعندما ذهبت للعمل اكتشفت بأن يتقرب سأكون عاملة بما يشبه وظيفة الفلاح، ولكن كنت سائلا ريو الحرث والرعاية لهذه المزرعة كلها حديثة، وبالتالي الميكنة العام الشاق للدرجة التي تعجزني، والعائد المادي كان رائعا، والرجل كان دمثل الخلق الأبعد مدى، وكان راعيك الحرف ينطق بهم معي فيظهر الاحترام والتبجيل بي أنه سيستفيد من أخبارتي في الكثير، ولكن كان يكلفني بالأعمال التي لا تتناسب معلقة بمهندس رزاعي، ويقول بأن هذا هي الأعمال التي تحتاج إلى التوظيف عنده، وبهذا فقط قبلت. وكان ذلك يستوجب سفري مسافة لا بإسبا هذه بوائب، وقد تخلصت أختي منيبه في المتعدتان الإبراهات بسيطة من الوقت صباحا أو مساء، وبهذا فقد مرت سنة سريعة لتتخرج من نكاليتها، وهي فرحتي سعيدة، وكانت تظن أنها تزف إلي لبشر بهذا، والمتعلم بأن ذلك كانت عنت لي، فهي بشهادتها تلك استتوظف السريعة في عمل مرموق، وأنا أعمل في الحرث والريو تنقية زرع من الحشائش والحشرات، ورعاية بعض المواشي كذلك. وكان ذلك بداية فصل جديد في المعاناة المتبادلة بيننا، فقد تم تعيينها بمنتهى السرعة في شركة كبرى، وكان يوم التعيين ذا ما أتمالي حاولة مجاملتها مبارك لها عندما أخبرتني، ولكن ارتعاد شفتي أثناء إرسيم بصمتي مفتعل احتيم فضحني، وكشف ما هو كائن بقلبي، وجلست وحديل الأحاس بنفسي، وإنما متسائلة كيف أفلتت من بندي كان من المفترض علي مع ضغوط نفسية أن أمنع عنها مع الشعوب حتى لا تجدمات في قبها دراستها العملية المكلفة تلك، ولكن قد غادر سهم جعبته وانطلق، ولم يعد بالإمكان الإمساك بها مرة أخرى، وقد أصبحت ذات كيان مستقلك ما كانت تسعى من قبل، لذا ذكاء الآن فيعد مصارعتها بالفي استثمار ذلك والاغتنام من معارفها، وعملها حتى تنقلني معها العام الجديد انتزعني من الروث الذي أغرقني معه كاليوم وقت كان. فبعد شهر واحد من تعيينها هناك وعد منسيانها الطلب أن توجد لي عمل مناسبة، أخبرتني بأن شركتها في حاجة الموظف يقوم ببعض الأعمال الكتابية للحاسوب بما يشبه السكرتارية، وقد توسطت لي، وقبل وساطتها وسوف تقوم بنفسها بتعليم ما يأهلني للقيام بوظيفتي ذه. وبدأت العمل الذي كنت إذنه سيخرج بي من مستنقع الإهانة الأدبية الأجدنيق في حفرة المقارنة المستمرة بيني وبينها، فهي المهندسة العبقرية ذات المكتب المستقل، وتي عاملها الجميع بمنتهى الاحترام والتوقير والتبجيل، ويمر عليها عامل القهوة والشاي ليتمسح بها متسائلين عما استتناول فيه ذا اليوم، ومترقبين للإكرامية التي استغدق بها عليهم، بينما أنا الموظف البسيط الذي أتيه هؤلاء للجلوس والتسامر معه لأنهم فينفس درجاته والأوامر التي تلقى علي من رؤساء من صارمة وسارية وغير قابلة للنقاش. لذلك كان يرصدني ويجعل المرارة دائمة بحلق ذاكنة أتجنب إخبارهم بي أنها أختي، ولم يكن يعلم بذلك إلا من توسطت لديهم لتعييني فقط. وأخيرا جاء موقي فأعاد لي الثقة بنفسي، وأني بيدي الكثير، وأنا الرجل يختلف عن المرأة مهما كانت مكانتها ودرجتها العلمية وعقليتها الخارقة. فبعد عامين من العمل معها وجدتها تقدم مقدمة وتؤخر الأخرى، والتردد والارتباك باديا بقوة على طلعتها، وأخيرا استجمعت شجاعتها وقالت لي:
محمود: أنت أخي حبيبي يكسندي في الحياة. هل من الممكن أن أطلب منك طلب عجيب لا يصح أن أتحدث فيهولكن لابد منها الآن، ولن ينقذني فيه إلا أنت. تعجبت عن أي مطلب عجيب، وفي أي مأزق وقعت وترغب فيعون لها. فقلت لها ببطء: تفضلي بالطبع. ابتلعت ريقها بصعوبة وقالت: يا زميل مهندس كالناقدة واعدنا على زواج، ولكنه الضعيف الثقة بنفسه وشخصيتها مترددة، وبسبب ذلك قد يتفلت مني. وبالفعل بدأت تظهر عليه أعراضه ذا التفلت أن بخطوة جريئة وغير اعتيادية سأفقده بالفعل، وهذه الخطوة ستكون من خلالك أنت. فجاءني حديثها هذا بقوة: إذا أنت يا سمية من تظهرين بمظهر التدين والتعفف غرقت الأذن يكفي بحر العشق الغرام. صرخ نبيل قائلا: ماذا قالت يا محمود؟ سومة. تهدش صوت محمود من بين دموع تأتي عادة مرة أخرى وقال: نعم ينبغي الحديث من البداية عن أختي سوم زميلتك وبطلة صحبك التي دمرتها بأنانيتك، وهذا ببداية بكائي عندما أخبرتنا بقصتك، ولكن مهما فعلت أنت فليصلك بها صلة ممثلي، وإن كان جرمك في حقها قيرة فقدك ذن بالمعها قنطرة. اعتد لنبيل فيجلسته، وذهب عنها رهن التراخي الذي انقضت مكنا منه، وعيناه ما اتسعتن منه لا المفاجأة. وفي المحل بصر مرعل يهجم ذكرياته معصومة وهو يعادلها مع ناقصه محمود، واختلجت ملامحه بشكل عجيب، وسالت دموعها للمرة الأولى وهو يقول: يا لهول يا لهول، ولم يستطع أن يكمل ويعلق بحرف الزائد، وقد شعر بالانسحاق حتى ثقل شعوره بالذنب والتأنيب على ما اقترفها في حقها. واستمر محمود كذا الكفين شيجه، وقد توقف عن الحكي فهتف باسمي قائلا: ما لذا يجرى يا شباب؟ لقد توقفت في منتصف الحديث أستكمل قصتك يا محمود؟ ما لذا طلبته منكما كانت فعلك؟ وأخذ يهز في يقناء قائلا له: استيقظي أرجل سيفوت كأهما القطاط العرض، اعتدلوا في سخطا. وهو يتمنى قتل باسمي قائلا: أنا مستيقظ بالفعل أيها الشقي، وسمعت قص الفيلم الهندي والذي يعلم خاتمته جيدا، سيظهر إن سوما ونبيل أخين من الرضاعة في النهاية. ضحك باسم بقوة وقال: فنستمع البقية ونرى كيف سيكون ذلك. هيا يا محمود استكمل قصتك العجيبة هذه. التفت محمود نحوه وتجاهل المزاح هذا لا يتناسب مع الموقف، ومسح فرازة أنفاه فيكم، وبدأ فيتشفي في الدموع بكفيه، وحاولت مالك نفسه قليلا ثم أكمل قصته قائلا: كانت فرصة تحقيقية الأولى مرة فيحياتي للسخرية منها والتقليل من شأنها. أخيرا وجدت تنقيصة الكخت أن يكون مع يرتكبها يسوم، لذا فقد شاملتني الحماسة، ولست أدري هل استشعرتها سعادتي بهذا الخبر، وهل فسرتها على وجهها الصحيح أم لا. وأخيرا قلت لها: أهلئتها الساهية هي أخبريني عن غرامك وقصص عشق كالدفينة. ضغطت بأسنانها عيل شفتها السفلي، وتمالكت نفسها بقوت لتجاوز عن الإهانة المبطنة في كلامي والتي كنت أتعمد وصولها إليها، وقالت: لا يوجد غراميات كما تتخيلي يا محمود، هو زميل محترم طيب ومتدين مهتم بالفعل، وقد وصلت لأن المرحلة تدفعني الوجوب التمسك وبقوة. هل تساعدني أم لا؟ سألتها قائلا: وكيف ستكون مساعدتي هذه؟ قالت بمنتهى السرعة وكأنها تريد إزاحة ثقل من فوق صدرها: سأجعله يتعرف عليك بمصادفة مسبقة الأعداد، وتظهر له فيها معرفتك بما بيننا، فيه ذا يعد ارتباطا، وإن الميكن رسميا، وبما أعرفها عنه وعن أخلاقه سيكون متثقا خفيا يمنعهم من التردد والتخليع. كان الأمر هنا علي لشيء فيهرغ جرأته وخروجه عن التفكير المألوف، ولكن كيف فوت فرصتك هذه لإفشالها مرة واحدة في حياتها؟ ذا كان رفض قطع، وهي تحاول إقناعي بأهميتها لها،
وأنا أتلكك بأن العرف والأخلاق والدين كذلك لا يوافق نضلك، فيجب أن يكون الإقدام والتحرك الرسمي منا، وإن كانوا متدين حقا أو قويم فلما التخوف منه المتأخرة. كان كلامي يمزقها، وأرى أثر ذلك الملامحها، وكلمات مع عروجها كلمات راقص قلبي يفرح فيصدري، حتى أنا تمنيت منك القلب إن يخدعها ولا يفي بوعدها لها. وعلى الفور بدأت البحث عما يبرز نجاحي مقارنة بفشلها ذريعة ذا. يجب أن أتزوج الأوريها وأشهرها من الفاشل ورغم أن علاقاتي السابقة كلها كانت سطحية، ولم أشعر يوم بمودة تجاه أنثى لأن علي جارتنا مدرسة اللغة الإنجليزية كانت تلفت انتباهي دوما بمحاولتها الدائمة في التودد لي. ذا بدأت التفكير فيها وجدتها هادئة، وسلوكها يبدو عليه أن قويم، فقررت ملاحقتها لمعرفة بمناسبتها لي، وتابعتها كثيرا في خروجها للمدرسة وبعض الدروس الخاصة التي تذهب إليها بالمراكز المتخصصة في مجموعات التقوية، فالما منها آيات تفاتأ وموقف يدينها بغير ما أعرفها عنها. ذا بعد أسبوعي في قد كنت أجلس مع أبيها طالبا يدها تنطلق زغاريد ليتمايل على رنينها بيتنال لمرة بفرحتي طال مغيبها، وكنت أنظر تجاه سوما أنتظر رؤية النقيض آمل أن تزلزلها هذا زغاريد بألم الفشل مقارنة ما أحقق، وتحققها عليا المتدخل كل الهندسة مثلها، ولكن كان وجهها هادئا مبتسما وتظهر السعادة لأجلي بالفعل لم أكن أدري هل هي سعادة حقيقية أم أن هذا خلاف مات بطن. ومرتاسا بسرعة وقد وهنت سوما وذهبت لا مع عينيها، وانطفأت علقها وذبلت تماما، وكلمة ازداد الانكسار كل ما بز نجمي متألقة، وكلمة تلك أنبيل ارتفاع شعوري بالظفر. ترهن فعك فوقك تميزك الآن يا سوما، أنت مرأة نجاحك ناقص حتى وإن كان فائقا ناقص مرتبطة برجل مهما كان فشل مثلي، أما أنا في نجاحي مرتبطة بقى ومتي وقوتي كرجل لا يتوقف على مؤهلات أخرى غير ذكورتي. هاقدا سحقت كل السنين عمرك البازغة وستزوي البقية بسبب راجل، وأنا السعادة سأرسمها وأحصل عليها وأمنحها لامرأة أخرى غيرك. علمت الآن معنى جملتك قديمة عندما قالت بأنها حياة تلك بدوني، لأن أنا الرجل الوحيد فيحيى كوقتها، وعندما أنشغل بغيرك لا بد من ارتباطك بآخر لا يكملك أنفسك المتبقية لتستمري فيه ذا الحياة، وإلا استموتين ببطئكما أرى الآن. وأخيرا عادتي في يوم التبكي بكى أنما المتذرف نصف دموعه يوم وفاة أبي، وظلت حبيسة غرفتها المظلمة تدفن فيها كآثار فشلها وهزيمتها، وبسبب استمتاعي بذلك لما أحاول تخفيف ما بها وحتى سؤالها عنها وإن كنت أعلمه بدون إخبار. احتمال ضيق هانبي لفقد تغيرت كثيرا في الآونة الأخيرة، وذهب هدوءها، وأصبحت عصبية مدمنة فقد جرعتنا المخدرة الأيام لجدلها بديلة، وبالتالي إحساسيتها تضاعفت، والمتعدي تستطيع السيطرة على انفعالاتها حتى أنها بعد لا تغيب عن العمل في الشركة اليومين ذهبت لتنفعل على جميع عند سؤالها عن تأخر العمل الذي كانت تقوم عليه، وقدمت استقالتها وخرجت لا تلوي شيء. رائع اجتحت الشهادة الكبرى التي نتها المتعدة تنفعك وفقدت عملك الكبير الآن، ماذا بعد يا سوما هل استنتحرين؟ لذلك كان كفيا لتشفى والرضا التام عن نفسي، فالأمر يتم تقييمها بمآلها ونهايتها وخواتيم. هذا بدأت في التعاطف معها، وما دفعني للجديد أكثر هو إلحاح علياء بالإسراع في إنها فترة الخطوبة وإتمام زواج حتلي، وكان بتواجد سوما معنا في بيت زوجية، وهو ماكنة أتعلل به الإطالة فترة الخطوبة زاعمة أنوي أنتظر زواج سوما حتى تخلو الشقط لي تماما، وكان هدفي الحقيقي هو الاستمتاع بنظرة الهزيمة في عينيها أكلما رأتنا متمازحين سعداء الذهاب وإبا. وأخيرا قررت إنجاز ما إرادتي سوما سابقا، فذهبت إليها متمهلا، وطرقت باب غرفتها الأجدها ممسكة بمصحفها،
هي تقري فيها والدموع كالعادة النافورة ميالات ضب أبدة. جلست بجوارها وحاولت تلطيف الجو. قلت لها بهدوء: نقطتين. ماذا؟ حدثي. آسوم والماس ثقلت مسحت دموعها بسرعة وأشاحتب وجهها وقالت: وكأنك يهمك أمري. كانت أول مرة تواجه لي ما كذا، فقلت لها: أنت أختي يهمني أمورك بالطبع، ولكي أبرهن الكذلك أعطني قمج وزميلك هذا وادعي لي لبقي سأتصرف أنا بما لا يحرجك. نظرة نحوي مطولة وسالت دموعها مرة الثانية وقالت: جئت بعد فوات الأوان، قد انتهى الأمر بالفعل. فوجئت بخبرة خلين بيل عنها رغم توقعها المؤكد منها ومن يلكن المتوقع مجيئه فيه ذا التوقيت، والاعتقاد بأن الاستسلام هو ما يجعل الهزيمة متكاملة، والوانهرت بمثل ما سيكون الأمر قد انتهى بالفعل. يجب علينا المثابرة والقتال حتى الرمق الأخير لن يستسلم من أول جولة مهما كان تقوى الخصم بادية أو النهاية ماثلة لاندرايف قد يتبدل الحال بما لا يخترع البناء وبالهذا الخصم. لقد التعلياء في محاولياتها هذا ما يقرب من 5 سنين، وأنا لا يرد بخاطري أبد الارتباط بها لعدم اهتمامي بالأمر، ولكن عندما قررت كانتا يصاحبات النصيب. ترى سيكون الأمر على مآله هذا، وكانت توقفت عن محاولاتها المستمرة. لذا وبعد إعلان الفائز في معركة الحاجة للتخلص منها لاستكمل مرحلة جديدة من نجاحي هذا عزمت صادقة إلى مساعدتها. بتعلى كتفها وقلت لها: رجاء منيحيني بياناته لشأنك بما سيجري. لهجة الصدق في صوتي وشعورها باهتمامي بها لأول مرة تدفعها المنحي ما أريد. كان من المفترض ألا أتباطأ معجلة بالتصرف معه، ولكن فتي أحد جيراننا في نفس لوم بتوقيت عجيب شغل نيتما ما عندك، وربما شغل هكذا الكعم بها، وقد وجدت مصاب ذكرها بأكبر انكسار في حياتها، وفقدان الدين لهون عليها ألامها وجرحها من النبيل قليلا. وبعد مرور 10 أيام انتقدت مالكة نفسها كثيرا، وانتهت مرحلة الصدمة، فوجدتها تسألني عما فعلت مع النبيل. وعندما علمت بتقع السيء المبرر قالت لي بهدوء: ناقص دعني أحاول للمرة الأخيرة معه، وبعد ذلك تدخل بما تراه الصواب أنت، وقد وكلتك أمري. وفقط على اقتراحها، ولكن انهارت بأكثر ما كنت عندما علمت أنها أسرع بخطبة زميلتها وأسقط في يدي محاولة الإسراع بتزويجها فشلت تماما. كيف سنتعامل معها الآن؟ وجاءتنا الهدية من السماء. علياء أخوها يعمل بالرياضات اتصل بنا يسأل عن عروس المديرها المصري هناك، وبالطبع كانت سومة، والتي كان أبوها يدللها بأنها نسيمة حيته المينادها يوما لا باس. نسمة هي المرشحة لهذا. صارخ وفقوه ويعتدل أكثر فيجلسته قائلا: ماذا؟ نسمة زوجتيه أختك. قهقه باسمة عالية وقال منبين ضحكته: يبدو إن الفيلم هندي سينتهي بأني أنا أخوها من الرضاعة بالفعل، فلما يتبقى لنا. عقد نبيل حاجبيه بقوة وقال: نعم. مفسومة تزوجت وطلقت بسرعة عجيبة. يا له للقد اجهزت عليها ثم دفعت بها لجحيما معك يا وفيق. بالطبع فقط مسرعة للتخلص من الماضي العصيب معي، وقررت أن تبدأ حياة جديدة في جديدة وباسم جديد تزعها من كل صارت الألم مرتبطة بيعبر السنين طوال. قالوا فيق بألم. لو كنت أعلى من معشر ما سمعته عنها الآن التغير الحال معي تماما. فما تفتي نحو محمود قائلا: إذا أنت الوغد الذي المأروجه وباع أخته لي بمهر كبير فضحت مجرد إقامتنا معها الأسبوع واحد. ضحك باسم قائلا: تبخر شعوري بالإثم تماما الآن بعده وجدي فيما استنقع الأغاد هذا. حاول محمود أن يستجمع اشتات نفسه ليستكمل قائلا: كما قالوا في يقال فرصة كانت أكثر من رائعة سأتخلص منها وبمهر كبير بعد تبخر الرصيد لبنكي أذي ادخر أبي الأجلنا ومع راتبي ذي الميكنيك في أساسية حياتي وحدي، فما بالك بعد زواجي يطاحم المسؤولية علياء معي.
وبالفعل ما زواجي بسرعة والمتكلف نيسا وثمن الفستان الذي اختارته، والمتحول تحت سؤالي عن نصيبها في ميراث أبيها سواء كان في الرصيد لبنكي أو الشق. وكانت المفاجأة بعد توجيز اتصالها مخبرتي أياي بالعودة. كنت في مرحلة ما بعد لا معركة والميعاد بحاجة الأيجولات قادمة تؤكد عنصري المستحق، ولكن شعرت بها عبئا سيثقلني، وأنا أريد التحرر الآن. هل متاع الحياة المستحقة لي؟ ردت عليها بعنف وقسوة تحت أدفعها لعدم تكرار المحاولة. كلماتي عرضت المشكلة مستقبلا، ولكن بعد عودتها بشهر تقريبا إذا بها تتصل بي مسة جدة من مصيبة جديدة أخبرتني بأنها لا يمكن أذكر تفصيلها زوجها لأنه غبي محدود لا التفكير يتصيد له الأخطاء ولها فوات والتي إن ما يجدها فهو يصطنعها. قالوا في يقب عنف. ماذا؟ كتم باسم ضحكات وهو يمسك بيد فيق كأني ما يمنعه من مشاجرة محمود، وقال هون عليك، فبعدما رأت منك من الطبيعي أن يكون هذا رأيها فيك في أنت المترحمها يا رجل. ونظر تجاه محمود بعد أن نسكن فيق وقال هياكم يا رجل. أشعر بك تختزن مفاجأة أخرى طالما الحافية لاستكمال هكذا متجاهلة ردود الأفعال. نطر محمود نحوه بمرارة واستكمل قائلا بعد زجرها وتذكيري بأن يمنعتها من الاتصال بي شأن بكت، وقالت فلتستمع لي فقط ولترفض بعدها. المهم أريد الشعور بأن هناك من يشاركني شيء. قررت الرفض مسبقا وقلت لها بنفاذ صبر تفضلي ما هي مشكلتك؟ فقالت بأن هناك الضابط أندولة اسمها باسم يترصد شقتها ولا تدري السبب حتى أن حصل على نسخة من مفتاح شق، ويبدو أنها يسعى تلفيق قضية لها. صاحب اسمه قد اتسعت عيناه وهذا المرة قد حندوري لا تتوقف استكمل قصتك. استطرد محمود قائلا قالت بأنها أخفت مسألة هذا الترصد عن زوجها بعد أن أخبرها حارس لبناية سرا بما حدث من باسم محاولة الهجوم عليها، وبما هو معروف عنها من حسن معاملتي معه موعدها الرجل بكتمان الأمر تماما عن أي مخلوق حتى على مما سره ذا الترصد لا ما يسعى خلفهم، ولكن الخوف شل أركانها ولا تدري ماذا تفعل وتسألني فقط المشورة. صرخت فيها بأن تدينها هذا وسيرها في يمك بالمتدين ينحيتي ما صقبوها شبهها الانتماء الجماعات إرهابية، وبالتالي سأتبرأ أن كذلك منها، وإن كنت تستذهب فيغيهب السجون فلات شدني معها. وأخبرتها بأني حنت أرد على اتصالاتها أنا فعلت مرة أخرى، ولكن الما يمرس أيام قليل ووجدتها أمامي منهارات وعاجزة عن الكلام تماما، وانطقت بجملة واحدة شكلت قنبلة أمامي حين قالت لقد طلقت. يا له للقد تعدي الأمر الجميع الحدود بالفعل. كنت على وشك إتمام زوجي من علياء بعد أن أشرفت على الانتهاء من تجهيز الشقة بشكل جديد، فصرخت فيها سائلة عن سبب تطليقها. بكت وانهارت، وقالت أن زوجها طعنها في يشرفها بسبب الصدفة اتصال عابث بها عن هاتف الشقة الأرضية أثناء تواجده. منحتني مفتاح التخلص منها بهذا السبب، فوقفت وأشرت نحو الباب وقلت لها قد وصمت شرف العائلة أنت ما ماحت، وإن كانت تهمتي كذبة فمن يكذب رجل تزوج من ذا أشهر قليلة. المرأة هي المتهمة الأولى في مسألة الشرف هذه. تفضلي لأريد تلويث هذا البيت ولا أريد رؤية وجهكم مرة أخرى. لي بيت أسرة أريد بنائها ولست على استعداد لهدمها قبل أن تبدأ بسببك وبسبب فشلك في كل شيء. توقفت دموعها تماما واتسعت عيناها بنظرة عجيبة، وما تبرقت بتيها قليلا تجاه ليميان حيث أني خفت. ظننت أنها احتماس تقتلني، ولكنها المتاسعة للشجر وتذكيري أنها ليس لها أنا أولابية تذهب إليه أولابية أبيها، إنما أخذت نفس عميقة وكأنها تستجمع. كانت مبعثرة منها وخرجت وهي تغلق الباب بخلفها بعنف، وكانت تلك آخر ما رأيتها فيها.
صمت الجميع دفعة واحدة بعد انتهاء محمود من حكايتها كأن على رؤوسهم الطير. كانت النهاية أبلغ منية تعقيب قد يذكره أحدهم، وبعد نصف الساعة تقريبا طق نبيل قائلا: يا البؤسك يا سومة، لقد تجرعت من الألم والعذاب مثنى وثلاث ورباع، رغم إنك كنت نسمتنا الحقيقية في ذا الحياة والملاك الوحيد الذي نزل من السماء للأرض، ولكن الميد من يستحقك، وكان نصيبكم لاقات الشياطين الإنس والذين يستحقون القتل والدفن جميعا أحياء، مانحا فيها عقاب مستحق جراء ما فعلناه بها. رفع باسم رأسها فجأة وقال: أوبا، قد وجدت حلال اللغز. نظر الجميع نحوه متسائلين عما يعني، فاستطرد قائلا: كنا نتساءل الجميع كيف اجتمعنا هنا بدون سابق معرفة، وعم تسبب فيما نحن فيها الآن. إنها الملك الذي تتحدث عنه يا سيد نبيل، وقد تحاول الشيطان الانتقام بعد ما لاقاهمنا. إنها سومة العاملة الوحيدة المشتركة بيننا جميعا، يمكنها الاتصال بنا في لديها أرقامنا، أخوها وزوجها وحبيبها السابق رقم جوالي الذي كنت أتصل منها دائما، ومنى سهلة تغيير نبرتها ببرنامج تغيير أصوات. تخلصتم جميعا بضربة واحدة ذكية. نظر نبيل نحوه غير مصدق فيقع أقدى حاجبيه، بينما محمود عاد للسكون همرة أخرى بعد انتهاء قصته، وأخيرا هزنا بالرأس قائلا: عقب مستحق الفعل، ونشكرها أنها المتاسع علقة نابضها. قالوا في قبيس خط: وهل هناك قتل أبشع من إهداء الموت البطيء الذي نحن فيها الآن؟ قام نبيل مدافعا عنها: تذكر كان سعيها في تلفيق قضية النغالبكنا سنخرج منها، ولكن بعد أن نتعذب في التحقيقات بمثل ما رأينا، أما غياب حراس المكان وانقطاع الغثث عنا من المؤكد إن هيليوس من ترتيبها. لوح فيق بيده وعاد للنوم مرة أخرى. حاول باسم أن يقول جملة ما، ولكن توقف قبل أن ينطقها، وعاد صمته وتمددنا بالفيم وضعها وهو يقول: ما يحدث لنا الآن هو عقاب الهيحة ما سيعقبه عذاب أليم في الآخرة جراء ما فعلنا بها، فلنستسلم الموت بهدوء ونلزم الاستغفار بندم حقيقي، عسى له أن يخفف عنا هذا العذاب قليلا. عاد صمت مقهقها فك رؤوسهم قد عادت السلطة، وبالفعل ارتقاهم جميعا دفعة واحدة بعد أن انعدم الحوار بينهم واستسلامهما التام. كل واحد فيها مسارح مع خيال يسترجع ما فات، ولكن بعد استكمال القطعة التي كانت غائبة عنا، وبعد سويعة في توقيت واحد أغمضت أعينهم، وقد أخذتهم سنة من النوم، وبدأ الوعي في مفارقتهم، والذي لا يدرونه سيستيقظون من همرة أخرى أم لا. وقد استسلموا تماما. استيقظت مصر كلها على ركام معركة قاسية خلفت وراءها الكثير من الضحايا في اليوم الأول من فبراير 2011، والتي اشتهرت بعد ذلك باسم معركة الجملة في محاولة يائسة لاقتحام فوض ميدان التحرير. وكان من عواقب تلك المعركة القبض على 20 شاب حاولوا الانصراف عقب الفجر قبل أن ينبلج ضوء النهار تم اصطيادهم واقتيادهم المبنى وزارة الداخلية، واستقبلهم رجال أمن الدولة بما اعتادوا عليه. وعند غروب الشمس كان الإنهاك قد نال منضبط أنفسهم في راجع أحدهم أوراقه، وقال لمجاوره: فلنخفف الأعداد المتواجدة هنا. سأله زميله من دهشة: هل استطلق سراح بعضهم؟ رد عليه بمنتهى البساطة: بالطبيعة لا، ولكن لتذهب بالقدم لأي مقرناء، وترك جدد لاستكمال عملنا معهم. وبعد ساعتين كانت سيارة مصافحة تخرج مسرعة من باب خلف منطلقة حو مقر القطام تلي القوى بأكثر من 30 شبابه. فوجئ الشباب ب4 رجال متمددين متراصين أمامهم بالإحراك. ظنوا الوهلة الأولى أنهم قد فارقوا الحياة. كان بينهم طبيب أسرع الفحصهم وصرخ بأنهم ما زالوا أحياء، ولكن نبضهم ضعيف جدا، مما يعني أنهم في الرمق الأخير. أخذ الشباب يدقون الباب،
ويرفع نصياحه محتوج الحارس ذي عادل المكان بالرفقة تنزل الجدود بعد أن تناسى اهتمام بما فيه بانشغالها بالأعمال الكبرى التي وقعت على عاتقهم بمبني الوزارة عقب مسير انهيار الشرطة يوم 28 من يناير عام 2011. وعندما سألهم بعنف عن السبب الضجيج وأخبروه بالأمر فقال لهم: فليذهبوا لجحيم لن أفعل لهم شيئا. صاحبها الطبيب قائلا: يمكنك فقط جلب بعض الأدوية وسوف أتعامل معهم. تردد الرجل قال: جلبها سيكون مرهقة ولا يمكنني مغادرة المكان فنحن بمنطقة شبه نائية. الطبيب تردد الرجل وأدرك بأن الأمور احتمالات غير بعد أحداث 28 من يناير، فقال له: أثق بأن كل نتجازف بتحمل 4 أفراد. الآن لا تهمة فيما بعد ستكون على عاتقك أنت. نحن محبوسون ولا يمكننا الفرار. سنعطيك المال اللازم وتكاليف انتقالك كذلك. وافق الرجل على المضض وقد أعجزها الخوف من المصير المجهول عن حسن التفكير. وبعد ساعة كانت المحاليل الوردية معلقة وسوائلها تتدفق بعروق الرجال التعيد للقلب حيويته نشاطه. وبعد ساعة أخرى استفاق نبيل. وبعدها ب5 دقائق محمود بمدفع واحدة. وأخيرا بعد 4 ساعات كان وفيق يفتح عينيه غير مصدق بأنه ما زال في هذه الدنيا. وبعد أن تغير الحال بدأ نبيل في سؤال عن الأخبار بالخارج، وكأن المفاجآت التي وقعت على رؤوسهم من السويعات لامت كان كافية تفوجئ مع جميع بالأحداث الجسام التي استأرجى الوطن في نفس التوقيت. وفجأة صرخ محمود قائلا: المهندس التفتش بهادئ الملامح يزين وجهه الحية خفيفة، ولكن كان رثاثي باتي يلوها الكثير من الدم المتجمد بأطرافها، ونظر نحوه متسائلا وقال: تعرفني؟ قال محمود بحماس: نعم أختي المهندسة سوما كانت زميلتك وصديقة زوجتك. اتسعت عيناه الدهشة على ملامحها الأسو وصفيحه وهو يقول بحزن بالغ: ناقص البقاء له هنيئا ليها. صارخ الرجال 4 يصوت واحد، وقد ارتجت مشاعرهم كأنما قد انفجرت بداخلهم قنبلة مداوية قائلين: ماذا؟ في وائل انتفض قليلا لهذا الصوت المفاجئ، ونظر بقية الشباب نحوها متعجبين عما يعنيه ذا، وقال وائل ببطء: ناقص أنا أعزيك في الشهيدة باذنا له إختك سومة. انهار محمود تراخي جسيدها وغرورقت عيناه بالدموع، واستحات الرؤية أمامه وهو يقول غير مصدق: بالطبع تكذب، كيف علمت بموتها؟ وماذا أحدث؟ شعور وائل أنها ارتكب إثما بمقولته هذه، فقد كان يتوقع معرفة محمود بوفاة أخته، ولكنها ستجمع أنفاسه وقال: يا حتى وفاتها المتعلم بها. استمر محمود في بكائه، فتوجه نبيل ليصافح وائل قائلا: أنا نبيل أحد زملائك القدامى بالكل، وقد لا تتذكرني، أرجوك اقص علينا ما تعرفها بسرعة. نظروا إلى نحوهم بدهشة، وقال: هناك ما لا يمكن نذكره إلا مع أخوها فقط. قال باسم بسرعة: انت لا تعلم ما خلف الأكمتان طق، وأخبرنا فكلنا على متفصيل ما حدث في كل حياتها من ثم والدها. الميزة للعجب من وائل، ولكنه قرر الحكي فقال: محمود طردها من بيت أبيها، والمتجد مآلا لها بعد تطليقها وتلويث سمعتها إلا عند صديقتها الأثيرة زوجتي، فجاءت إلينا محطمة ومنهارة، وظلت يوميا تقريبا لا تمس الطعام ولا تنطق، وزوجتي تقوم على رعايتها، وأخيرا بدأت فيها التحرك، ولكن بروحي عجيبة، وصاوت أجش غليظ المونس معه منها منقبل، وكانت تختلي بنفسها كثيرا مع جوالها. وأخيرا ليلة 25 من يناير كانت منتشية وسعيدة سبب مجهول، والمتخبر ناقة ماسره ذا تبدل العجيب آذيا بها حتى أن يشكك في سلامة قواها العقلية. ولكن في يوم 26 من يناير عادلها الانهيار مرة أخرى، كأنما قد استفاق من شيء جهول،
وظلت تبكي تستغفر تصلي يومها كله بلوء طعام، وتقوم باتصالات كثير، وسامعتها تصرخ قائلة: نقطتين، أقسم لك القدكن بالغاكيدية أنا مستعدة تسليم نفسي إن أطلقت سراحهم. وعندما سألتها المتنطق المطرد: وأخيرا خرجت مع مجموع الشعب يوم 28 من يناير ولا متعد بعدها، وبعد محاولات الاتصال الفاشلة بها، وقد توقفت الشبكات الجوال، خرجنا للبحث عنها نجدها جثة هامدة في القصر العيني، وقد اخترقت رأسها رصاصة أمام مقر وزارة الداخلية، ويومها ألقى القبض عليه لأني رفضت التوقيع الإقرار بأنها قد انتحرت. هذا كلمة أعرفه. احتضنني بي المحمود وأخذ يربط على كتفيه، وسات دموعها بأغزر ما يفعل الأخير، قال بتهدج: يا متأفضل من فينا فداء ليعيش أخبثنا، ومرت الأيام قاتمة بطيئة ليأتي يوم 5 من مارس عام 2011 ليقتحم الشباب مقرة أن الدولة، وكان منها مقر القطام ليخرج الجميع مهللين ومستبشرين، بينما نبيلوا في قوب اسمه محمود علي النقيض انطلقوا ومتفرقين، وكال من هو يجر قدمها بصعوبة ويرى نفسه يتنفس وأن غير مستحق له، وقد منحوه إياهم نتلقى منها العذاب ألوانه. فمتابح مدال عن المؤلف الدكتور أحمد السعيد مراد، طبيب روائي، مواليد المنصورة عام 1974 ميم، عضو اتحاد كتاب مصر. صدرت روايتها الأولى ملائكة الذئاب في يناير 2008 ميم. تلاها 6 روايات مطبوعة، كان أشهرها رواية كتاب الأقدار ورباع واللتين صدر لهما أكثر منطبعة. لها الكثير من الروايات والقصص القصيرة المنتشرة على شبكة الإنترنت، والتلمة طبع بعد أشهرها رواية الزلزال وطيور جريحة. للتواصل مع الكاتب https://www.facebook.com/ahmedmorad2000 ahmedmorad2000@hotmail.com